احنا شنو حجي؟ ورا سنة ما نقتل، ورا سنتين ما نقتل، نريد نقتل بالعباس 20 سنه، واذا ردنا نقتل نقتل، بس اللي يقتل يقتل على حق، مو يقتل بطر ويقتل الابرياء. نعلى على روح امه وابوه وخصيمه السجاد والعباس اللي يقتل بري، اللي يقتل بري باطل، اللي يقتل يكون يقتل له كاتل، يقتل له مجرم. فاذا انت مستحيف وحك هاي رايه العباس وانا بكرم وهذا الحكي جاي يتسجل، انا عاقل مو مسودة، وانا شيخ العجل الصدق مو كذب. اكو ناس هواي يصيح احنا شيوخ بس نعرفها، مع جل احترامي للسادة والشيوخ كلها نعرف الشيخ الصدق من الكذب. انا شيخ صدق، ولو اللي يمدح نفسه يذمها. هيك الاهواز حجي ذاك زيد انا بن عمي، انا هنا حجي، وتروح حجي من حدود سوريا للفاطمه. يصح واحد يقول انا شيخ، لا حق على نفسه حجي. صوالح يعرفون حجي، بيت كنعان يعرفون حجي، عيسى السرتيب شيخ بن طرف انا خاله حجي ابو جاسم يعرفني حجي، يعرفني احنا شنو. فخاف زعلان وما مرتاح وتقول انظلمت، وداعت بختك وداعت راية العباس وداعت السجاد حجي، اخذ لك عطوه سنه، مو سنه، 6 اشهر مو سفر، واطلع وياك من رخصه خوالي والا قعد.